ربما لدينا من يفصل هذا الخلاف أيضا ويدلي بدلوه من نيويورك. ديفيد دارست كبير استراتيجية الاستثمار في ذا فاميلي أوفيس. أهلا ومرحبا بك ديفيد. يعني لعلك استمعت إلى جزء من المقابلة السابقة، لكن هي كانت هناك خلاف كبير بين السيد بيتر شيف والذي كان يرى أنه حتى إضافة الاقتصاد الأمريكي لهذه الأرقام هي غير معبرة عن وضع الأسر الأمريكية، وأنه الفيدرالي الأمريكي في مشكلة كبيرة، وبين الرأي السائد أنه الاقتصاد الأمريكي قوي وقادر على إضافة 500 ألف وظيفة ضعف التوقعات. شكرا لكم على الاستضافة. ما أعتقده أو ما أراه هو أن بيتر شيف محلل رائع وإنسان فعلا عظيم، ولكن السؤال هو متى سيحدث ذلك؟ كان على حق ولكنه تأخر في وجهة نظره. الذهب ارتفع إلى مستويات عالية، وبيتر شيف في الإمبراطورية الرومانية قال أن الذهب سيرتفع وارتفع الآن. ما أعنيه هو أنه في 10 من أغسطس سوف يظهر أو سيتم إصدار مؤشر أسعار المستهلك، وأن التوقعات الأساسية حتى مع تقرير الوظائف القوي والخدمات والرفاهية، الضيافة، الرعاية الصحية، التعليم، جميع القطاعات وظفت في الشهر الماضي، ربما لأن الناس بدأوا يستعدون للربع الأخير من هذا العام، وكما أن استبيان الأسر المعيشية 179 ألف ليوليو، ونعرف أنه في يونيو كان أقل ب 315 ألف. إذن تقرير الوظائف قوي للغاية ولا جدل في ذلك، ولكن ما الذي سيحدث في 10 من أغسطس؟ صدور مؤشر أسعار المستهلك 8.6%. تذكر الشهر الماضي ارتفع ب 9.1%، والعناوين في الشهر الماضي كانت بارتفاع 1.3% شهر بعد شهر، وكان من المفترض أن يرتفع ب 0.1% فقط. إذن بعد أخذ التضخم والطاقة وأسعار الغذاء بعيدا، فالعاشر من أغسطس سيرينا 6.1% عام و0.5% ارتفاع. التضخم في طريقه إلى الخروج، أما الكساد فهو في طريقه للدخول. والاجتماع الفيدرالي القادم بعد 47 يوما بالضبط، 6 أسابيع و4 أيام، إذن 47 يوما. في 21 من سبتمبر و22 من سبتمبر سيكون الاجتماع القادم. وسوق العقود الآجلة، هذه هي الاختلافات في التوقعات. انظر إلي، 65% ب50 نقطة أساس، كانت 65% احتمال التوقعات ب50 نقطة أساس، و75 نقطة أساس كانت التوقعات الأقل. بعد تقرير الوظائف انقلبت الأمور رأسا على عقب، وأصبحت 66% عفوا يقول الضيف، 66% هي احتمال الرافع ب75 نقطة أساس، والاحتمال الأقل بالرفع الأدنى. وبالتالي فإن الأسواق تكيف نفسها حسب البيانات. المعدلات التي ستصل إلى ذروتها 3.6% سوق العقود الآجلة، الذي كان 3.4% في السابق، وسيحدث ذلك في فبراير من العام القادم. أغسطس 10، سبتمبر 21 و22، واسمعني ال15 من أكتوبر عندما يعلن جي بي مورغان عن المكاسب للربع الثالث. نحن في الربع الثالث وسيتم الإعلان عنها في أكتوبر. هذه التواريخ مهمة، احفظوها. دعونا لا نغفل عن ما سمعناه. السيد بيتر والسيد جيمس مناقشة شيقة، والسيدان لديهما رؤى مهمة وقيمة.
قيمة. لا يمكنني أن أقول أن جيمس كان على حق 100% ولا بيتر على حق 100%، ولكن في أكتوبر 15 سنرى المكاسب. أما الآن فهنا هذه الجايدنس أو التوجيه في تدني بسبب التضخم، بسبب الضغط على الكلف، والتضخم يضر بالاستهلاك. معروف حتى طبعا. استفيد من الوقت أيضا، أريد أن أخذ رأيك في أداء الأسواق المتوقع. يعني الآن يعني البعض كان سعر السوق أنه ربما وصلنا إلى أو عرفنا ما الذي سيفعله الفيدرالي. الآن ربما هذه البيانات فتحت المجال أمام كما ذكرت الآن 75 نقطة أساس تسعرها السوق، وربما يصبح ذلك أكثر في المستقبل، لا أحد يعرف. الأسواق هل يعني أنهت مرحلة وتدخل في مرحلة جديدة؟ هل هي مثلا نهاية الارتفاعات الأخيرة على الذهب؟ هل هي نهاية الارتفاعات الأخيرة على أسواق الأسهم؟ سؤالك رائع. أسعار النفط انخفضت ل4 أيام الآن، الاثنين، الثلاثاء، الأربعاء، الخميس. إذن النفط شكل آخر من أشكال الفيدرالي، والدولار أيضا في انخفاض، والنفط في انخفاض الفيدرالي. وكما تعرف أنت قد انتقل من الاعتماد على البيانات إلى الاستجابة إلى البيانات الاقتصادية، الإسكان، المصانع. ونعرف أنه في إبريل كانت هناك ارتفاعات، وفي مايو 1.8%، وفي يونيو أكثر من 2%. إذن التوظيف في حالة جيدة، والمصانع وضعها جيد، والأرباح في تدني. وهذا يعني أن المخاطر الأكبر في الأسواق الآن، استعدوا لما سأقوله، هو أن هناك أسعار النفط في تدني، نعم، ولكن ماذا عن العوائد أو الإيرنينجز أو المكاسب التي ستتعرض لضغوط؟ فلقد بدأنا قبل أشهر برؤيتها بارتفاع 10%، والآن 8% فقط هو الإجماع حسب المحللين وحسب خطوات الفيدرالي. أنا أرى أننا الآن في انتقال من التركيز على التضخم إلى تدني في الأرقام. انظر إلى السفن وهي تخرج من أوكرانيا بالحبوب، الدولار في انخفاض، النفط في انخفاض. هذا يعني في رأيي أن الضغط سيكون على أرباح الشركات. تباطؤ في أوروبا، تباطؤ في الصين، وهذا يؤثر على مؤشر S&P 500 ومكاسب الشركات الكبيرة المالتي ناشونالز. إذن فإن S&P 500 البعض يقول أن المكاسب تأتي من الدول الأخرى من الخارج، وسيساهم ذلك في خفض توقعات المكاسب أو الأرباح. ولا أعتقد أبدا أن هناك فساد، بل أن هذا سوق هبوطي منذ منتصف يونيو، بير ماركت، وبالتالي هذا صحي في رأيي. فهو عبارة عن تصحيحات، معدلات الفائدة ترتفع ب 26% من إلى 3.29%، 16 نقطة أساس إلى 2.48%. إذن هذا المنحنى المقلوب الذي تحدثت عنه في مقدمة البرنامج أصبح معكوسا الآن، 55 نقطة أساس أعلى من عوائد ال10 سنوات. الفجوة طبعا بين سندات السنتين وال10 سنوات أصبحت كبيرة، مما سوف يترجم في أسعار الأسهم. أنا أشكرك على هذا التحليل دائما ديفيد دورست، أنت كبير استراتيجية الاستثمار في ذا فاميلي أوفيس. شكرا جزيلا لك.